فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. ما شاء الله أحسنت الله. لا أعبد ما تعبدون ما شاء الله. ولا أنتم عابدون ما الله أحسنت. ولا أنا عابد ما عبدتم. الله ولا لكم دينكم ولي دين. ما شاء الله. ولا عابد ما عبدتم. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأينا الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره. ما شاء الله. إنه كان توابا. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله
بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. اللهم اغفر لنا بفضلك يا غفور وارحمنا برحمتك يا رحيم.